قالوا ترامب الغبي بالطاير عدى من باطل ابن اليمن أمسى وضاجر. قالوا ترامب الغبي بالطاير عدى من باطل ابن اليمن أمسى وهو ضاجر، واقبل لنا بالطواير قاصد القصفة يا من دخل في سمانا نخرجه خاسر. هو لاصطبح بالهوى شعبي قد اتغدى على السفن يطرحك في بحرنا عاثر، احذر تناطح مناطح لا نطح حدا نطحة يماني ترد الصلب متناثر. مهما عيطلع على الشاشات يتحدى نعرف كلاب الشوارع دوم بتغاور، حنا مع القدس لو ما زد بقي فردا منا على أرض بقعة يحلم الكافر. حنا مع القدس لو ما زد بقي فردا منا على أرض بقعة يحلم الكافر، نهمل قضية فلسطين ولها ننسى غزة في القلب ماضية مع الحاضر. قل للعرب كل من له يا زمن مبدأ، والشهم ما كان عمره مثل ما الفاتر، يوم اليهودي على الإسلام يتعدى ما حدش منكم وقف يا العالم الماكر. ولا على ابن اليمن وحط والصفة كلين من شق فوق العاصمة طاير، عمر اليهودي قسم بالله ما يهدأ اليوم فالقدس عندك تبسره باكر. إما جعلتوا من أمريكا لكم لدة، إما جعلتوا من أمريكا لكم لدة، ولا قد القاد معظم قالها الثاير، تبقى اليمن عازمه ما توقف الردة، لطمة يماني وبانت لطمة الصابر، إما ويطلع من أرض القدس لا ردة، ولا نخوض الحرب لا يومنا الآخر.